فاطمة المطيشه، حنا نعيطوا لك مطيشه، انت يا فاطمة تاع شوف تيفي. عندي واحد الحاجة نقولها لك، وشنو باش نربيك برك، مانيش حايب نجبد لك كلش، فهمتي؟ راح نهضر لك حاجة المراركه ما يعرفوهاش، يعني كاع المغاربة ما يعرفوهاش. انتيا راكي تخلطي في الزبل ودوك يفوح عليك، راكي تسبي في الجزائريين وتسبي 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 وتسبي. وما سمعي مليح، انا هضرت مع وليدك، وليدك عمر اللي في عمره 20 سنة دركا، وليدك اللي كنتي انتيا مربياتو، حكالي مسكين، كنتي مربيتهم زوج، كنتي عندك زوج دراري وكنتي عايشه في الميريا. قال لي كنا عايشين في الميريا. قال لي طلقت مع بابا، بابا طلع للانجليز، صح ولا لا؟ لا، راجلك ton ex، وانت هبطتي للمروك الكازا، راكي مزوجه مع بوليس، واحد من المخزن كي مزوجه به، مانيش حايب نذكر اسمه. شوفي، مانيش حايب، احنا نعطي لك شوية بك، ما حش نضربك مليح مليح. افهمي مليح باللي واش راح نقول لك ماشي كذب، ونتحداك تخرجي في فيديو تقولي هذا محمد ولا طوطو. انا اسموني طوطو، انا وسمني طوطو، تحب تسميني طوطو سكيلاتشي، طوطورينا، كيما تحب، انا وسمني هكذا. رباني بابا، كنت في عمري 3 سنين رباني هكذا. انا بابا ما رمانيش، انا بابا كبرني. انت رميتي زوج ولادك، زوج دراري في الميريا رميتيهم وهبطتي، خدعتي راجلك ورحتي للمروك وخدعتيه وتزوجتي مع واحد بوليس في المروك. راجلك بوليس في المروك اللي خدعتي ton ex، طلقك ton ex وهرب مسكين راح للانجليز. Le pire c'est que يا خوتي العزاز، هاد المنافقه هادية ورجعي عليا ردها اذا استطعت. انا وليدك اللي حكى لي عمر، عمر I love you وليدي، ما تخافش، رانا هنا les Algériens. علاش حكى لي وليدها خاوتي؟ نقولها لكم parce que وليدها ويخرج مع وحده جزائرية وحاب يتزوج بها. قال لي عمو انا je suis pour rien، انا ما راني، انا ما درت والو، انا يما هديه اللي راهي مع البنان وكل يوم وتسب في الجزائريين، انا الجزائرية نحبها، راني حاب نتزوج بها. هو كبر في الانجليز هذا الطفل، كان كبر في الاسبان، 12 سنة كان في الانجليز، دوكا في عمره 20 سنة خاوتي. وليدها عمر حب يتزوج بواحد الجزائريه، قال لي على بالي ما باباها ما يعطيها ليش. قال لي دوك يشوف يما، قال لي شوف يما او حلف عليك وليدك، قال لي حلفت عليها، قلت لها تزيدي دير فيديو ما تعرفيني ما نعرفك، ما راكي يما ما راني وليدك، نكرك وليدك. او وليدك او يسكن عند فاميليا اريتيريا. يا اخي ما تقوليش اني نخرط ولا نكذب، على بالك علاش هو ساكن عند هذيك الفاميليا اريتيريا؟ Parce que وليدك ارماه راجلك ton ex، ارماه la DAS ارماتو. كي راح بدلك هو هذا ton ex، كي بدلك راح جاب مروكيه صغيرة بابيشا، ماشي قورده pneu كيما انت، يا pneu 404 باشي كيما انت. كي راح جاب وحده خوتي، هذه اللي جابها قالت له هذا الولد ما يسحقوش، 12 سنة حوزته له يا خوتي، قسما بالله حوزات لهذا الطفل هذا عمر قارده واحد ورماه. وين رماه؟ La DAS خوتي، l'assistance sociale، قالوا ربوه ولا قتلوه ولا ارماه. ريكيبيراتو عائلة جزائريه. النكري الخير الجزائريين يا المطيشه يا السمينه، ها نكرتي الخير باللي الجزائري اللي رفدوا لك وليدك عمر الهرار ماه ton ex، ومن بعد كي رفدوه العائلة الجزائرية يا خوتي العزاز اداتو عائلة اريتيريا، parce que obligé الدولة اللي تسكلف بهاد الامور، هما ما حشي يتحملوا مسؤولية بلا ما الدولة تعاد سيني لهم. اداتو عائلة اريتيريا، مازالوا كابر عندهم ومعيطين له روم وعايش فيه. قال لي راني عايش عمو، قال لي ما خصني والو، بصح يما بك تحبس. انا شوفي راني هذا ديرة كيما تحبي، تهديد ماشي تهديد، راني نهضر معاك انا وقولي راني نكذب وما تحبسيش، وليدك راح ينكرك ابدا الى الحياة هكذايا. هادي première vidéo، مانيش حايب نجبد لك واش درتي في الميريا وكيفاش خدعتي راجلك وهربتي للمروك وراكي مزوجه راجلك بوليس في كازا، واش راكي ديري وراكي تقول لهم وليدي يقرا في الانجليز. لا لا، وليدك كان مرمي في la DAS في الانجليز، راجلك رماه وانت على بالك ton ex رماه، انت خدعتيه، هو تاني راح جاب وحده واللي جابها خلص الطفل مسكين اللي حوزاته من الدار. بالك تخلطي في الجزيريين. وليدك ان شاء الله خليه يتزوج عاقل مربي، ولا خونا هذا اللي ولا جا خطبك عمر هدايا وليد المطيشه، نحي يماه من l'affaire، اعطيلو ولا الطفل عاقل وحكى لي مسكين كلش. المهم الجزائريين خاوتي، هادية ما تزيدوش تحسبوا لها حساب، دوك الحساب راهي في العائلة تاعها مع وليدها. وراجلك البوليس هذاك دوك نقول لك شكون هو تاع كازا ونعطيك الرسمي. هكذا اني دخلت لك للعشه، انا حنطيح لك الماعن في الكوزينة تاعك. ها انا ماشي من ال genre اللي يهضر في العيب، بصح دوك نجبد العيب تاعك. هاي السلام عليكم.